السلام عليكم بنات، اش اخباركم؟ كيف دايرين؟ كيف دايرة الصحه؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبالف خير ان شاء الله. اليوم جاتني طلبية من SHEIN، حيت انا دائما كما كتعرفوني مبليه ب Temu ولا Temu، ولكن هاد المرة قلت علاش لا نضرب واحد الدويره في SHEIN ونجيب لكم تقديه ديالها، وانتم تقولوا لي اشنو نظركم، واش Temu اللي احسن في الاثمنه وفي la qualité ولا SHEIN. نخلي لكم نتوما تجاوبوني في التعاليق ان شاء الله. هنا بسم الله على بركة الله غادي نبدا نحل معاكم. غادي نبدا لكم ان شاء الله بهاد الكريطينه هادي. هاد الكريطينه فيها غير un petit cadeau لواحد السيدة عزيزه عليا في المغرب، هي اللي طلبات ليا هاد اللوين وهاد الصبيبيط، صوراتو لي وصيفطاتو ليا، وقلت علاش لا نكومونديه ليها. شوفوا الثمن ديالو ب 19 euros. Vraiment عرفتو il est très très joli وسميتو و la qualité ديالو زوينه، وكما كتشوفوا brillant. هي كانت باغاه باش تحضر به في واحد المناسبه، يمكن عندها la robe ديالها فيها quelques petites couleurs في ال violet. المهم صيفطاتو ليا، خديتو ليها وزدت ليها معاه واحد الصويك غادي نوريه لكم من بعد، لقيتو ليها وواحد un petit collier. انا غادي ندوز لكم هنايا باش نوريكم هاد la robe هادي، حتى هي زوينه، عجباتني وعجبني le tissu ديالها. Le tissu il est très très doux. هي col monté وواسعه بالنسبة للبنات اللي كيبغيو يلبسوا هكايا واسع، وبالنسبة للمتحجبات حتى هما بصراحة غادي تجيهم زوينه. هنايا ما لقيتش التصويره ديالها باش نافيشيها malheureusement، ولكن غنحاول غير نوريها لكم هكايا à peu près من ليش كتشبه، كيفاش كنافيشيها كتبان حسن. التصويره ديالها والو ما لقيتهاش في la commande ديالي، ما عرفتش. شوفوا هنايا col monté ديالها والثوب ديالها رطيطب، ولكن عرفتو فاش كتلبس كتجي رائعه، والثوب ديالها il est très très doux. هنا غادي ندوز باش غادي نوريكم بقية الطلبيه. غادي نحل معكم ال sac الاخر. هنايا عندي هاد ال peignoir هذا cocooning، عرفتو شحال رطيطب، شحال رطيطب. تي ولدي كيشوفو كيعضو حيت كيفكروا في دوك الكويشات ديالو ديال la naissance، tellement c'est très doux. كيما كتشوفوا le prix à 18 اورو. هادي زوين عجبني الصراحه، رطيطب ولكن راه سخون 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 سخون، عرفتي في le toucher ديالو باينة راه عافية، تلبسيه ونسي عليك البرد. والثمن ديالو بصراحة 18 euros، vraiment vraiment زوين et très cocooning، رطيطب رطيطب. هنايا هاد la petite robe هادي elle est mignonne avec un petit papillon هكايا sur le col. Moi je la trouve mignonne à 20 euros، زوينة وبالكميمات تصلح تلبسيها هكايا مع un petit manteau من الفوق، زوينة. Je la trouve classe avec هاد les boutons في les perles هادو هكايا شي une sortie vraiment، ماشي pour le quotidien. الثوب ديالها بصراحة رطيطب وغزيول حتى هي. هنا اللي كنت غنقول لكم هاد الصويك اللي خديت لهذيك السيدة اللي بغات هذوك les chaussures cadeau، لقيت لها هاد ال sac هذا مع هاد le petit collier ب 10 euros، il est pas cher. غير هو ما لقيتلاش نفس الثوب، نفس la matière ديال الصباط، ما لقيتش mat، ما لقيتوش mat بحال الصباط. ومعليش خديتو هكا pailleté وجاي زويون مع داك le petit collier. ومن هنا كنقول ليها بصحتك وراحتك ال cadeau وكنتمنى انه يعجبك. انا صباط انت اللي اختاريتيه، mais هذاك السويك والسنيسله اختاريتهم لي، كنتمناهم يعجبوك. اسمحوا لي اضطريت نقطع الفيديو حيت وليدي دخل عندي. هنايا كما قلت لكم نكمل معاكم. هنايا هاد les chaussettes هادو عاوتاني sont très très douces، elles sont magnifiques. كما كتشوفوهم راه خفيفين. هنايا عندك 5 paires ب 2 اورو، 2 euros et 75 centimes. هنايا بصراحة انا خديت هاد les paires لبناتي هاد الصيف هادو، هذا كانوا كيلبسوهم des fois فاش كانوا كيلبسوا les baskets. بصراحة كانوا غزالين وقلت علاش لا ما ناخذهمش ليا هاد المره. Et ben شريتهم حتى ليا pour me faire plaisir tellement عجبوني. هنا هاد ال sac هذا صراحة عجبني بزاف بزاف وغيعجبكم حتى نتوما. نحاول نفتحو معكم. هذا صراحة خديته انا هكايا ب les soirées هكا، ولا كاين شي مناسبه، les mariages ولا les baptêmes. Il est magnifique, il est trop joli, je trouve. Il est à 14 euros. انتوما شوفوا كيفاش داير، غزال، كيحمق كيحمق كيحمق. انا حمقني، عجبني، il est trop joli مع سنيسله ديالو. بغيتو تعلقوه اولا بغيتو تشدوه غير هكا في يديكم. بصراحة الخدمة ديالو صحيح وزويون et brillant وكيمشي مع كاع les couleurs. غادي ندوز باش غادي نكمل معاكم. هنايا هاد جوج ديال خديت انا منهم جوج، كديروا فيهم les pinceaux ديال الماكياج اولا تقدروا ديروا فيهم les crayons ديال الماكياج، اي حاجة هكايا على شكل اللي عندها علاقة بماكياج ديالكم. هكا كيجيو زويونين، c'est en plastique، والبلاستيك ديالهم قاصح وتا الديكور ديالهم بصراحة زويون. خديت منهم جويجات، شوفوا كيفاش دايرين، غزيولين الصراحة. هنا غادي ندوز باش غادي نسخن لكم الرجيلات ديالكم بهاد les collants هادو واعرين. اللي بغى يسخن راسو في هاد البرد بصراحة ils sont à 3 اورو، ما غاليينش، ولكن راه ما غاليينش. شوفوا la texture ديالو، عرفتي مضوبل غزال، تلبسيه وكوني هانيه هانيه هانيه. شوف تبارك الله كيفاش غليظ وسخيخن، يصلح غير في هاد البرد هذا. كتعرفوا مالين اوروبا حنا عندنا البرد ديال بصح، غير هذا اللي يصلح في هاد البرد هذا. خديته في هاد اللوين marron وفي le beige les mêmes. وفاش كتلبسيهم تتبان بحال لابسه غير des collants عاديين، ما كيبانوش بلا راهم مضوبلين. انت اللي حاسه بالسخونيه، ولكن à l'extérieur تيبانوا بحال des bas عاديين. Ils sont à 4 اورو. هاد اللعيبة كنت خديتها غير لشي حد، كتديري بها هكايا une petite déco في راسك الا كنتي دايرة مشطه ولا هكا، كتزوقي بها من الفوق الا بغيتي، اولا كتصلح حتى الا كنتي دايرة الحجاب ديريه من فوق الدريره ديالك pour les fêtes هكا، pour les soirées ديال شي زعما شي مناسبة. وها le petit coup de cœur هذا بصراحة هذا حمقني، هذا راه والله تحلفوا عليه الا ذهب vraiment. هاد الشمار هذا كما كنقولوا له حنايا، ياك كنقولوا له الشمار. شوف كي داير كيحمق غزال، حمقني صراحة. عرفتي فاش حليته والله j'avais l'impression que c'est un vrai c'est un vrai ذهب كيبان vraiment vrai. يعني صراحة دابا كلشي ولاو كيبيعوا هكا، surtout هذاك inoxydable اللي ما كيكشفوش كاع واخا كتغسلي بيهم وهادو. تبرعي في الذهب مع راساتك بلا ما تمحني وتشري الذهب، وما كاملش حتى 2000 ريال، 10 اورو الشمار. الا ما بغيتيش تشمري على دراعك وتحطي على الدريعات ديالك وتزيني به وتفرحي به. شوفوا كيفاش داير، عرفتوا ديك الحجيرات ديالو comme des diamants، عرفتي ils brillent غزالين الصراحة، عجبني بزاف، il est magnifique. خديت هاد la broche هادي كتصلح لمالين الحجاب، مالين الدرور اللي كيديروا الدرة كتصلح ليهم، كتجي زويونه. الثمن ديالها 2 اورو و25 سنتيم ولا 35 si je vois pas bien وقيله. ايوا بصراحة وصلت معكم النهاية ديال الفيديو، وكنتمنى تكون عجباتكم هاد les articles ديال هاد المرة من SHEIN. وراه عندي commande اخرى جايتني من Temu، دابا نبارطاجيها معكم. الا عندكم شي تساؤل ولا شي حاجة خليوه ليا في التعليق وما غنترددش باش نجاوبكم. وإلا وصلتوا معايا لنهاية الفيديو كنتمنى منكم ديروا ليا شي like الى عجبكم الفيديو، وما تنساوش ديروا اشتراك الى عجبكم المحتوى ديال القناة. وكنقول لكم الى اللقاء ان شاء الله في فيديو قادم. مع السلامة.